دراسة وظابطين شعراتي؟ لك ظابطة، بس هي الخصلة مو ظابطة اللي هون. ايه مو شغلتي هي، شغلة الكوافيرة. وينها؟ حبيبتي شو بك من اولها بلا طقطقة براغي، هاتي خلصينا. يلا يا اختي حاجة روحي. يلا 5 4 3 2. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامجكم الربح الأكيد. اليوم جوائزنا كتير كبيرة وقيمة، ومسابقتنا سهلة. بتقول المسابقة اللي بيقدر يشرب تنكة عصير رح يربح جائزة كتير كبيرة معنا. خلينا نشوف مين بحب يشارك. مين؟ تفضل، أهلا وسهلا فيك، شرف. تفضلت. عصير بتقدر تشربها لربحك جائزة كتير كبيرة؟ ايه بتقدر؟ خلينا نشوف. شو الجائزة؟ 500 ليرة؟ 500 ليرة؟ لا، بربحك سيارة. بيت؟ كمان بيت، شو عليه؟ تستاهل، تفضل. يلا شجعوه شجعوه، يلا. برافو برافو برافو. واحد. اي واحدة، اي واحدة. يلا برافو. اثنين. برافو برافو. برافو برافو. شو؟ شو؟ للأسف للأسف خسر معنا، ما قدر يربح. لنشوف المتسابق الثاني مين بيحب يشاركنا؟ أنا بشارك. يلا تفضل. شو الجائزة قلتي لي؟ سيارة. سيارة. تفضل. بدي اشربها كلها هي التنكة؟ ايه طبعا، ايه زيد لنا اياها ماهر شوي بس. يلا تفضل. عدوا لشوف، يلا. واحد. اثنين. برافو. 11. برافو 11. برافو. 12. كثير كويس. يلا هاني. لا خلص. ليه؟ أنا بنسحب خلص. حرام. لا ما عاد في. كمل. خلص ما عاد في. راحت عليك الجائزة. ماهر تعال. شو بقى هذا؟ شو بقى شو صاير له؟ هون احنا مسابقة تشارك، إذا شربت تنكة العصير كلها رح أربحك جائزة كثير مهمة. تنكة العصير ها؟ ايه. شو بربح؟ تربح سيارة. بربح سيارة؟ ايه. ايه أنا جاهز. يلا تفضل لنشوف. يلا أنا اسمي أبو حدو بياع التمر هندي. أبو حدو بياع التمر هندي، يلا لنشوف يا أبو يلا. حدو. باشر. بسم الله. واحد. خليها. اثنين. ثلاثة. يا واحد. برافو برافو. هاي التانكة خالصة. stop، أنا ما بقبل بهيك مسابقة، فهمت؟ كثير زغلت، ليك شرشرت كاسة على الأرض. ما شرشرنا ولا نقطة. بلا أنا شفتك شرشرت كاسة. عم لك ما شرشرنا ولا نقطة. إذا بتريد أنا كثير بعتذر، شرشرت كاسة على الأرض. هلا بدنا نقعد نختلف مشان كاسة؟ افتحوا لنا تنكة جديدة يا شباب. شيء؟